حد بعد بيسألني وبيقول لي أنا حاسس إن أنا محتاج لجلسات العلاج النفسي، ولكن أنا خايف إن أنا أدخل في جلسات العلاج النفسي لحسن أفضل في جلسات العلاج النفسي دي طول عمري وما أطلعش خالص منها، وأفضل طول الوقت مندمج في الجلسات. معكم نهل عبد الباقي، أخصائية العلاج النفسي. هل إحنا بنفضل في جلسات العلاج النفسي طول عمرنا؟ الإجابة لا، مش صح أصلا، ومش المفروض إن جلسات العلاج النفسي دي نفضل فيها طول الحياة. بالعكس، ده بيبقى هدف من أهداف طويلة المدى لجلسات العلاج النفسي، إن أنت بعد فترة أنت هتنطلق أو أنت هتنطلقي وهتكوني لوحدك، والجلسات خلاص هتبدأ إن هي تقف بشكل تدريجي عشان تقف بعد كده، عشان أنت تكوني مع نفسك أو أنت تكون مع نفسك بعد كده من غير مساعدة العلاج النفسي. فأنا هنا جاية عشان أطمنك وأقول لك إن العلاج النفسي ما بناخدوش مدى حياتنا. العلاج النفسي بناخده فترة عشان نتعلم فيها مهارات جديدة، يساعدنا بعد كده إن إحنا إزاي نعرف نتكيف مع حياتنا الجديدة، يساعدنا بعد كده إن إحنا إزاي نعرف نتعامل مع المشاكل بتاعتنا، يساعدنا إن إحنا نعرف نتعامل مع أفكارنا ومع مشاعرنا. لما إحنا هنتعلم كل ده هنعرف بعد كده إن إحنا نعمله لوحدينا. شطارة المعالج النفسي إن هو يعلمك الحاجات دي بطريقة تساعدك إن أنت إزاي تعرف تعتمد على نفسك، مش بطريقة إن المعالج النفسي دايما معاك وأنت بتعمل الحاجة. هو معاك عشان يساعدك إزاي تعتمد على نفسك، لكن مش معاك علشان خاطر يبقى اعتماديتك الأساسية والكلية على المعالج النفسي. فمن المفترض ان من البداية خالص، من بداية الجلسات، انت بتكون عارف وانت بتكوني عارفة ان احنا بناخد العلاج النفسي ده لفترة، والمعالج النفسي بتاعك بيكون واقعي وصريح وبيقول لك الكلام ده من البداية، ان هدف جلسات العلاج النفسي وهدف طويل المدى ان انت ازاي بعد كده بتقدر انك تعتمد على نفسك. ولو انت بقى عايز تحجز جلسة علاج نفسي اونلاين، ما تترددش ولو لثانية واحدة ان انت تحجز جلستك النفسية، وهتلاقي لينك الحجز موجود في البايو.